هاد الاشكال بالذات كيطيحوا فيه الناس اللي كيخلطوا ما بين الوفاء في الحقوق، مثلا الامانه او الديون. يعني حتى لو كان الطرف اللي كتعامل معاه خائن، واجب عليك في هاد الحاله توفي معاه بالوعد ديالك. الا كان عليك دين ترجعوا ليه، ومن بعد تقدر تقطع العلاقه ديالك وتحمي راسك. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أدي الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. إذن كيخلطوا ما بين هاد الوفاء بالحقوق اللي ذكرنا وبين الوفاء بالوعود في العلاقات، اللي هو عقد مشروط ومتبادل. وهنا كاين فارق كبير. الوعود العاطفية بحال الصبر، الانتظار، الدعم أو الوفاء لشخص، هذه كتعتبر وعود متبادلة. ملي طرف ما كيطبقش شروط العقد، الآخر كيولي غير ملتزم وكيتحرر وكيحمي راسو من خلال أنه يخرج من هذه العلاقة، عوض ما يبقى في الاحتراق الذاتي والاستغلال. إذا خلاصة القول، خاص تفرقوا ما بين الدين وما بين الوعد. عندنا الدين كتردو واخا يكون لعدوك، حيت هذاك حق عليك. اما الوعد مثلا بالصبر او العشره او الوفاء، فهذا كيتعتبر مشروط بالطرف الثاني، وحمايه نفسك هي اولى اولوياتك اللي كتحاسبوا عليها يوم القيامه.